تحديات العولمة وتسويب الثقافات والخصوصيات لتنسج حكاية غازلات الأحلام. لانه في الانترنت منين دخلت دائما كنحلم نبيع الكتب ديالي في الانترنت، الى حد الان مازال ما تحققش الحلم. ولقيت حاجة من المغرب كتباع في الانترنت ب 1000 الى 5000 دولار. شنو هي؟ هما الزرابي ديال نساجه ايت واوزغيت وديال المنطقة بجعد، ولكن الزرابي اللي كيعملوهم النساجات ماشي للسوق، لراسهم. منين بديت كنبحث ونستجوب والان كيكتبوا، بديت كنقول لهم واش يمكن لك تكتب لي شنو عملتي في ذاك الزربيه؟ لقيت بانه في الواقع هادو فنانات ينسجون احلامهم. وهذه هو اللي قال لك ماتيس وغوغان وهذا الشيء كله كيهضر لك على الزربيه كانها منسوج فنانات. هي حنايا اللي عمرنا ما حتى دابا الانترنت جا علمنا الدرس. هنا في فاس أرادت أن تكون التفاتة فيها إشادة بقيمة ومكانة ما قدمته غازلات الأحلام. أرادت أن يكون في صدق هذه اللحظة الجميلة اعتبار معنوي ومادي لجميل الصنع والبذل والعطاء. أرادت أن يكون لزرابي تزناخت وناسجات زرابي تزناخت مساحة للتعبير، للفهم، وقبل ذلك كشفت عن التأثير السيكولوجي والذهني. استغربت لذلك الاستغلال الفج وذلك التعامل الأخرق، واستحضرت هذه اللغة التي تتكلمها غازلات الأحلام لتولد فكر النقد وفكر التساؤل. وحين تكلمت عن كل ذلك توقفت عند نقطة تتلاشى عندها الكلمات وتغفو فيها الأحزان، فكان لزربية تزناخت بكل حمولاتها حضور متوهج في فاس العلم والتراث. علاش ما نعملوش الزربيه ناخذوا منها؟ لي كيفاش يمكننا؟ كيمكن لك تستثمرها وكيخصك المراة اللي وراء الزربيه تبان. الى حد الان كتباع الزربيه بلا مولاتها، فكيخص الزربيه تصبح بحال اللي الفنانة معروفة ومصوره قدام الزربيه. بحال حنا باش نعاود تشوفي، باش نعملوا واحد l'exemple تشوفيه. فاهم حاجة هي كيخص المراة تبان ماشي غير على الشاشة وحتى في الانترنت تعطى، ماشي غير الاعتبار، كيخصها physiquement هي اللي تبيع الزربيه ديالها. الفنان ماشي شي حد كيبيع لها، على الاقل حتى الا باع كيعرف بانه فلانه الفلانية. حبيبه، هاد الزربيه شنو هي؟ هاد الزربيه؟ هاد الزربيه بالنسبة ليا بحال الفن. هاد الزربيه ماشي ديال السوق، حنا ديال السوق خاص وديال الاختراع خاص. درت فيها سميتو السد صغيره، والزربيه والزكيتيه ما نسيتهاش كاينه لتحت، والجمل والفولكلور والكسوف. كنا ابدا ديما دا يتعجب البحر ديما، واخا ورين اللي تزناخت ولا ورزازات ولا كنا لا الجنوب تسند ودنا غير البحر، ولكن ديما تتمنى تزار ديما الا غير فينو غايداري تحقق غايد تتمنى. لكن داخل البحر 7 سنين يعجبني بزاف. تزرعت فوق تختارت غولي دي تعجب بزاف. ما دي اول مرة دي تيكل تمزوارت دي البحر الصويره تزرع زرع قيسا تفوك تختارت غولي نعسي بايز تفوك تكشم غير البحر. نكي عقلي مزير سينا ما ندري. المهم ما تخويا غير كي راح تزرباي يا ما تخويا غير كي راح تزرباي البحر ديما عز داري كي وكار نادوا وكار نتيكل دير سكر تزربيت البحر سكر قيسا تيلغمين يسلمان سكر قيسا تنفلوكت اغرب صافي تنمير. هذه الزربيه ديال النجوم اخترت باش ندير فيها الدار فضلوا اكيس كوغ النجوم اشكو النجوم اللي انا غير قنوان. بنادم دائما يبني صغار فلا صغار نتما حتى تنمات ضربيت غنختار النجوم، اختار الالوان الطبيعية اشكو الالوان يدور قسم سبخت من تادوت direct حرداني لا غادي توسكر غو من تادوت تحردان خلطنت غير توسكر ال gris دو ملال اختار simple اشكون داري الوقت مع الظروف الخدمة طاينه. ودرت الابجدية ديال الامازيغية في الفوق تيفينا ها منين بدات ايه ودرت الحروف. هو سمعتي ويجا شنو قالت لك؟ قالت لك انا عمري ما كنهبط للسوق واخا نموت بالجوع، لانه السوق فيه تبهديله. كيخص حنا المغاربة منين تمشي لذاك المنطقة طلع لعندهم لدارهم ودقوا. دابا حنا بدينا راه دار امغار ماشي عملوا متحف عائلي في تازناخت.